السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتنا مباشرة من محل أثاث ثقة. كما راكم تلاحظوا دخل arrivage جديد تاع les tables salle à manger، الله يبارك، خير كبير خير كبير و plusieurs modèles بإذن الله. كامل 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 راح ترضاو على هذا les modèles. إذا ما عجبكش موديل يعجبك واحد آخر. هذا الموديل جديد عاود دخل. خيرات خيرات خوتنا، كما راكم تلاحظوا نديروا جولة خفيفة. هذا الموديل صدقوني واعر بزاف، هذا الموديل هايل، مازال نلحقوا ليه ونقصروا ليه، نقصروا عليه عفوا. هاو ليكم هذه هي اللي فيها بلاصة وين ديروا service تاعكم ولا كاش سنيوه، ولا كاين بزاف des modèles جدد. عندكم هذه جديدة، خير كبير صدقوني خير كبير. الايفون في ال six chaises وفي ال huit chaises هاي دخلت، وعندكم ال ovale في ال huit chaises ثاني دخلت. اثاث ثقة راهي هنا باش تفرحكم يوميا بالجديد. كما هضرنا على الايفون عفوا في ال ovale في ال huit chaises، نبداو به parce que une table شخصيا تعجبني خاوتي. ها ليكم ال ovale في الثمن كراسة، prix تاعها هو 12 مليون 800، 12 مليون 800، toujours en bois hêtre خشب الزان. ورانا هنا نساعدوكم. شوفوا هاد la table شحال هايلة، نديروا عليها دوره كما راكم تلاحظوا. طابله شابه بزاف بزاف، واللي يجي للمحل تعجبو. علاش؟ على la simplicité تاعها وعلى les chaises تاعها شحال شابين. شوفوا la chaise تاعها خدمتها solide، les pieds تاعها solides، même les pieds تاع la table كيما راكم يا خوتي التصويره تهدر، حاجة solide راكزه مليحة على الارض. وبين ال pied وال pied عندكم لوحة لهنا تربط بيناتهم، ومن تحت مشدودة très bien، فيها قاعدة زجاجيه بزجاج teinté. هذه حاجة في la gamme بسعر 12 مليون و800 ونساعدوكم. رانا بدينا بال huit chaises، دوك نروحو la table guitare. هاد la table guitare خوتنا المتابعين الاكارم تاعنا الاوفياء راهم يعرفوها، six chaises بصح بعقلية تاع huit chaises، كبيرة بزاف هاد الطابله. شوفوا الخدمة تاعها وشوفوا les pieds تاعها، هنا فيها des motifs تاع فيرزاتشي flammé، خدمتها بزاف متقونه خاوتنا. ها ليكم la chaise تاعها جاية inclinée، même القاعدة تاعها capitonnée بال anti-tache في البيج. نديرو البيج، نخدمو ال beige وال marron بزاف parce que هاد les deux couleurs عفوا راهم بزاف demandés ويتناسقوا مع اي حاجة. شوفوا la chaise تاعها مرونفورسيا. السعر تاع la table guitare هو 12 مليون 800، 12 مليون 800. وارواحوا المحل نساعدوكم ولا اتصلوا نساعدوكم. خدمة النقل متوفرة 48 ولاية، وين ما كنت في الجزائر خدمة النقل متوفرة. la table guitare هايلة الحمد لله، ما تقعدش هذه الطابله، رانا خادمين منها حتى البشار وصلت هذه الطابله. عندكم هذا الموديل حبيت نخليه هو التالي بصح معليش نقول لكم ما عليه. الموديل هذا كنا خدمناه من قبل وعاودنا جبناه. هذا الموديل هايل، موديل 2020 كما راكم تلاحظوا فيه. هاي ليكم la chaise تاعو، هاي ليكم la finition. شوفوا ال reflet تاع الضو يبان، شوفوا بلادنا واش تخدم، منتوج محلي. واش راكم تلاحظوا كامل منتوج محلي. كاين يشوف la finition يحسبها خدمة تاع مستورده ويخاف منها. هذه لا لا خاوتنا، هذا produit local ف le hêtre fini. القاعدة فيه جد رائعة هاد la chaise. شوفوا même la table بزاف شابه. السعر تاع هاد la table هو 13 مليون 300، 13 مليون و300. شوفوا ال pieds تاعها toujours راكزه très bien، خدمة هايلة هايلة هايلة. شوفوا même l'arrière تاع الكرسي تاعها خدمة الله يبارك. même شوفوا ال pieds تاع الكرسي كيفاش مخدوم. اثاث الثقة راهي هنايا الحمد لله يا ربي، راكم تزورونا من كامل الولايات والسلعه ماهيش تقعد، ورانا هنا باش نبذلوا كامل المجهودات باش نجيبوا لكم يوميا يوميا سلعه جديدة. عندكم ثاني هاد la table، هذه très simple، الخدمة تاعها simple بزاف. انا الحاجة اللي عجبتني فيها هي هاد الزجاجة الكحله اللي من الفوق plus les pieds تاعها كيما راكم تلاحظوا، pieds تاعها هايل هايل. مخدوم carré كيما راكم تشوفوا. نقرب لكم، carré و très solide، خدمة solide خاوتنا، le hêtre directement. ها ليكم la chaise تاعها ثاني شابه بزاف. la chaise خدمتها متقونه، مخدومة هنايا capitonné، قاعدة تاعها capitonnée مرونفورسيا. شوفوا في les côtés ومرونفورسيا ثاني من هنايا. هذو كامل يزيدوا يدعموا la chaise. علاش؟ parce que حنا كشعب جزائري كي نريحوا، ولا كامل الانسان كاع كامل كي يريح يدير هذا le geste، يتكسل هكذايا. هذه زيد ترونفورسي لك très bien. مخدومة كامل flammé، هنا راهي flammé، هنا ثاني flammé خوتي. هاد la table بزاف شابه، même النظرة تاعها ما شاء الله، خدمة moderne selon les normes كالعاده. الحمد لله، اثاث الثقه، الخبرة تاعها مع الزمن ومع الوقت ومع المعاملة تاع les clients ومع les réclamations même تاع les clients، رانا نطوروا في الخدمة تاعنا ما شاء الله. هاي ليكم ثاني هاد la table، نقول لكم السعر تاع هاد la table جديده، السعر تاعها l'affaire تاع l'affaire، صدقوني affaire، 9 ملايين و800، 9 مليون 800، ورانا هنا نزيدو نساعدوكم. la chaise تاعها من اللور شابه. خاوتي، ما تنساوش les j'aime وما تنساوش تابونيو. اثاث ثقة هو محل معروف على 48 ولاية بالاثاث تاعو، اللي يوميا ننشر لكم محتوى على الاثاث الجزائري. ما تراطيش، abonnez، مازال ان شاء الله نزيدو نطوركم في المحتوى وما تشوفوش معنا غير الاثاث، خلوها مفاجاة خير. خوتي، عندكم هاد la table اللي شفتوها معنا في ال live تاع البارح في ال six chaises. قلت لكم حنا كل يوم جديد، يوميا الجديد. اليوم راكم تشوفوا فيها في ال huit chaises، في الثمن كراسه. ها هي رافده حتى ثمن كراسة كيما راكم تلاحظوا. شوفوا la chaise تاعها شحال شابه ثاني، même la couleur تاعها باهيه بزاف والخدمة flammée. وشوفوا ال pied تاعها، معليش قبل ما نوريكم الكرسي نوريكم ال pied شحال كاينين الواحد. شوفوا ال pied تاعها، شوفوا الله يبارك، شوفوا السمك تاع اللوح اللي هنا ما شاء الله، مرفوده quatre pieds، خدمة متقونه. ومن الفوق خاوتي كامل panneau، كامل panneau، حاجة solide. شوفوا la chaise تاعها، la chaise تاعها هذه على بالنا كنتو تحبوا بزاف des modèles في l'importation فيهم هذا le design، بصح ماهوش solide. هاي ليكم راهي دخلت عند محل اثاث ثقة في ال local و solide. ارواح تشوف هاد la chaise منا لهنا حابطه كامل، دايرة كامل en bois، مهني مهني مهني. bien sûr la garantie عند محل اثاث ثقه. انا حاجة اللي عجبتني فيها ثاني هو هذا le capitonnage اللي راهو هنايا. شوفوا la couleur، couleur باهيه بزاف. السعر تاع هاد la table هو ب 13 مليون و800، 13 مليون 800، 13 مليون 800 للمتابعين خوتي، للمتابعين. ورانا هنا نزيدو نساعدوكم ان امكن. le vrai prix تاعها هو 14 800، 13 مليون 800 ليكم. هكذا دائما المتابع الوفي عنده معاملة خاصة في محل اثاث ثقه. ما تجيش للمحل وما تقولش بلي راك من المتابعين، حاول دائما تعرف بنفسك، هكذا راح تحظى تخفيضات ما شاء الله. نروحوا ثاني، شوفوا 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 les trois chaises شحال هايلين المنظر تاعو، اللي راهو خادم خدمة moderne، خدم دارو moderne. هاي ليكم la table تخرج عليكم. نزيدو نروحو لهاد la table style turc، هذه خدمناها بزاف مع المتابعين تاع محل اثاث ثقه، والحمد لله ما شفنا منها غير الخير. هاد la table الخدمة تاعها solide و les pieds تاعها solides. En plus de ça فيها هاد البلاصة لهنايا باش ديروا سنيوه تاعكم، ولا كيما راكم تلاحظوا فيها لقطة شابه بزاف. Même les pieds تاعها ما شاء الله. للمعلومة فقط، راكم تشوفوا هذه هنايا، هذه راهي même هي تزيد ترونفورسي لكم les pieds، تزيد ترجع لكم les pieds صحاح. و le même motif راكم تشوفوا فيه في le pied لهنايا، نشوفوا ثاني في ال pied تاع la chaise اللي بزاف شابه كيما راكم تشوفوا فيها. على بالنا بالصورة تعرف بلي القاعدة هنا راهي مريحه جدا جدا. القاعدة تاعها زجاجيه بزجاج noir، مخدومة لهنا 45 و flammé. ماشي ذاك flammage الكبير بزاف، حاجة خفيفه، حاجة متحوفه. même les chaises تاعها كي يكونوا محطوطين، شوف المنظر رائع جدا. عندنا هذا الموديل ثاني دخل جديد خاوتي، هذا الموديل ثاني ودخل جديد. شوفوا الخدمة تاعو، جاي على اليسار en bois وعلى اليمين هنا en bois، وفي الوسط عندكم هذا ال design بالزجاج noir. خدمة تاع بلادنا خاوتي، خدمة بلادنا. les pieds تاعها جايين arrondis، même la chaise تاعها كيما راكم تلاحظوا هذا كامل le hêtre راه هابط، هذا كامل خشب الزان. وخشب الزان دائما نقول لكم باللي c'est un bois noble، le bois hêtre، خدمة ما شاء الله و finition صحه. capitonné ثاني خاوتنا toujours بال anti-tache. لو لاحظتوا رانا نستعملوا ال beige، ال marron في ال anti-tache. علاش؟ parce que يتماريا مع كامل les salons تاعكم. واش تكون سابغ، واش تكون خدم دارك، تماريا معاها. السعر تاع هاد la table هو 10 مليون 800، 10 ملايين و800. خوتي باش ما ننساش الاسعار، هاد la table السعر تاعها هو 11 و800، هذه اللي فيها le bas هذايا 11 و800، هذه كنت قلت لكم 10 و800. نروحوا لهذا الموديل اللي les chaises تاعو هايلين مخدومين متحوفين. هذه راه في six chaises، ست كراسة. شوفوا la chaise تاعها متحوفه. هذو les chaises خاوتنا انفلونسيو منهم، خدموا même منهم des tables de cuisine. هذا الموديل تاع la chaise راهو ناجح ناجح ناجح. même شوفوا هنا كيفاش مخدومة دايره. وهاو ليكم le hêtre، نقرب لكم للخشب تشوفوا خشب الزين، هاو ليكم تحفة الله يبارك. خوتنا هاد la table ال prix تاعها عفوا هو ب 10 مليون 800، 10 ملايين و800. عندكم ثاني هذا الموديل الايفون في ال six chaises، راهي دخلت خاوتنا، عفوا كانت كاينه هذه ال six chaises، لا راحت وعاودت ولات في ال six chaises، خلاصت وراهي عاودت جات بسومه هايلة ب 10 و800 كالعادة. راهي معكم الايفون six chaises. صدقني هاد la table بلا ما نشرحوها راهي معروفة، surtout les chaises تاعها راهم معروفين ومحبوبين بزاف من المتابعين تاعنا. التصميم تاعها وراهي دخلت ثاني في الثمن كراسة، في ال huit chaises راهي دخلت الكراسة يختلفوا كما راكم تشوفوا، كراسة moderne كبيرة الله يبارك، متقونه متقونه هاد la table. les pieds هذه هنا démontable، تقدر ترفدها عادي ديمونطيها en cas تحب déplacer، خدمة بال hêtre. والسعر هو 12 مليون 800، ب 12 مليون و800. ورانا هنا نساعدوكم في اي حاجة عجبتكم في محل اثاث الثقة، المساعدة كاينه كاينه كاينه. هذه هي خوتنا، نشكركم على متابعه هذا الفيديو. ما تنساوش les j'aime، دعمونا في les j'aime، le partage، les commentaires، هجوم على les commentaires خوتنا. نشكركم جزيل الشكر، السلام عليكم، مع السلامة.